السلام عليكم خوتنا من الحداده للحداده، نحييكم كامل، مرحبا بكم مع وزارة الرئيس. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد انا نحط لكم. اليوم عندنا couvert تاع deux places خوتنا، شحال درنا يا حسين؟ 80. عندنا couvert في الخفيف 80,000 خوتنا في ال deux places، الله يبارك ما شاء الله في الخفيف تاع فراش. هذه حسين هذه housse فراش غطا كيما تحبوا خوتنا، المهم 80 ورحي اللوز. خوتنا نشكركم كاع ونحييكم كاع اللي جيتونا اليوم، جيتونا بقوة بارك الله فيكم، مرحبا بكم خوتنا، مرحبا بكم. واللي مازال ما جيتوش رانا متواجدين في البليده ولاد يعيش حي الجواجله داخل marché نور، داخل marché نور. رجعوا في ال privé، رجعوا لي في ال privé، في ال privé ولا غير عندنا زوج les admins، الله غالب، ما الله غالب. تجو تشوفوا في المحل ولا غير ساهل باذن الله نديروا حتى 4 ولا 5 les admins يعاودوا يرجعوا لكم باذن الرحمن. عندنا هذا الموديل خوتنا خشينه الله يبارك في الكبير deux places، شحال درنا يا حسين؟ 150 150 mille. فيها les couleurs خوتنا. ايه غدوه الحد، غدوه ال repos تاعنا حسين، غدوه خوتنا رانا repos باذن الله. هذه سلعه 30 خوتنا، سلعه 30، وغدوه استناو جديد، عندنا جديد باذن الله غدوه. ال gris هذه فيها الالوان، عجبتهم بزاف هذه حسين ولا غير الله يبارك ما شاء الله. سومتها لوز ثاني خوتنا، هذه لوز خوتنا. خوتنا كيما عودناكم واش كاين جديد نحط لكم، واللي partager بزاف toujours نعطوا هديه. اليوم عنده نديروا له هذه هديه حسين، هذه couvert تاع 150 الله يبارك وقتها بالصحة على مولاها. زيد حسين كاين جديد، عندنا الكوفرطات، عندنا كوفرطه كاين، عندنا هذه تاع 180 هاي deux places خوتنا. جيت من الجي ما لقيتكمش، ما لقيتكمش. عندنا النوامر، كاين نوامر répondez ولي يجي. رانا في البليده marché نور خوتنا، ديروا في المارس marché نور باذن الله راكو عندنا marché نور بالعربية ولا بالفرنسي راكم عندنا باذن الرحمن. ها اللي تلفت له في الطريق 07 3 73 03 29 00 مع التالي يعيط، ماشي مشكل كاع من 8:30 حتى للمغرب ماشي مشكل كاع. ها هو الرقم تاعي هذا اللي كش ما خصها في الطريق ولا ماشي مشكل، عيطوا من 8:30 حتى للمغرب. ورقم التوصيل 05 54 95 59 16 مع التالي. توصيل 58 ولاية. مرحبا بكم خاوتنا، نحبكم في الله. هاي المهم هذه هي ال simple ب l'emballage تاعها، حاجة في الهبوب وشبوب 300 mille، 300 mille ورحي الله يبارك. الالوان تاعها كاع زاهيين. الراسي هذه هاي ال rose clair تاعها، وهاي البوردو تاعها ثانيك. ما جاتش فيها الروج، جات فيها ال rouge، ال rouge وال bordeaux مازالوا. ها الله يبارك، هاي البوردو تاعها هايلة الله يبارك. هذه في التصاور تبان الله يبارك. هاي خوتنا ال couvre-lit تاع deux places، double face deux places 175 خوتنا، 175. les couleurs كاع شباب خوتنا، كاع شباب الله يبارك ما شاء الله. 175 ورحي. les couleurs هاهم خوتنا، هاهم les couleurs كاع الالوان خوتنا. طلعوا لنا الله يبارك الله فيكم، نحبكم في الله. هاي خوتنا couvre-lit تاع دراري اللي جاو ما لقاش باذن الله الاثنين او كاين خير كبير. هاي مخده ايه، ها couvre-lit الله يبارك ما شاء الله في الكبير، فيه 1.60 على 2.30 double face كذلك. dessins animés كاع كاين خاوتنا، ستيبرمان كاين، هذيك لولو كاتي دورا فله كاع les couleurs كاين. مرحبا بكم خاوتنا. زيد حسين واش كاين اليوم؟ عندنا هذا تاع 55 هاي الباقه. ايه كلها والله ما على بالي. ها خاوتنا تاع 55 كاين une balle جديدة خاوتنا، 55 كاين بالا جديدة. الله يبارك، راكو 750، الله يبارك ما شاء الله. هاي الله يبارك، زيدوا partagez ال live خاوتنا. الله يبارك، راني partagé ت، حتى ما partagez بزاف، خاطش كي partagez بزاف حسين يتبلوكا الفيسبوك، ها تبلوكا 3 ايام، 4 ايام les groupes. les groupes، partagez في les groupes. partagez في les groupes خاوتنا، في les groupes احسن. خوتنا طلعوا لنا ال page تاع اليوتيوب، كذلك طلعوا لنا ال page تاع اليوتيوب، تاع الفيسبوك ثاني طلعوها لنا. باذن الله ندير لكم طنبوله هايله، لحقوها لنا. شحال رانا في الفيسبوك حسين؟ رانا 260، طلعوها ل 300، باذن الله ندير لكم طنبوله قوة خاوتنا. تعرفوا الطنبوله تاعنا كيفاش دايره، الله يبارك ما شاء الله. هاي هذا 55. طلعوا لنا la page تاع اليوتيوب لل 50 وتاع الفيسبوك 300، باذن الله نديروا لكم طنبوله هايلة باذن الرحمن، ندير لكم طنبوله هايله. هاي les couleurs تاعو كاع شابين خويا حسين، الله يبارك. هاي المهم فيه 2 متر على 2 متر 60، 55، 55 خوتنا. L او دخل. شحال هذا حسين؟ 500 mille، 500 ورحي، حاجة شابه خوتنا هذا. كاين هذه grenat. grenat. ال gris ورينا. حسين اللي فيه les accoudoirs منو من، خاطش كاين اللي يجي accoudoir واحد، كاين اللي هذا اللي فيه ال accoudoir منو من يجي باذن الرحمن. ها المهم 500 الف خوتنا، les couleurs كاع كاين. 5 و 7. 5 places في الجاكار خوتنا. شحال درنا له حسين؟ 500 و 600 و 700. 600. تاع 5. 5 و 700 7، مريقله هكا مريقله. فيهم الالوان خاوتنا، فيهم الالوان، ها les couleurs كاع كاين، والاسكورسي كاين في الجاكار خاوتنا. هادو فيه 5 و 7. هادو 5 و 7 مخلطين. المهم les couleurs 7 كاين وال 5 كذلك كاين. ها هو ال rose clair تاعه، كل couleur وشو ال design تاعو، الله يبارك. المهم اسكورسي بالجلال جاكار 320 كاين. عندنا خوتنا هذه demi فوطه خوتنا 35، 35، زوج ب 70,000 خوتنا، زوج demi فوطه 70، الله يبارك. les couleurs تاعها كاين خوتنا. الشورى. شورى normalement الاثنين ان شاء الله تدخل. الاثنين تدخل هذه، غير profitez منها. 350 شورى وجوج مخايد معمرين و jeté، الله يبارك. المهم ها واش باقينا les couleurs، bleu، ال marron، باذن الله الاثنين تكون les couleurs كاع باذن الرحمن. خوتنا ال rond، ال rond في ال caniche 110,000، ال rond في ال caniche 110، الله يبارك. les couleurs كاع كاين، الالوان كاع كاين. شحال rideau ات تاع الورد، تاع الورده ال rideau ات يديروا 240، فيهم زوج ميتات ونص. خوتنا عندنا tapis fourrure 1 متر 50 sur 2 متر. شحال درنا لها حسين؟ 260، 260. les couleurs تاعها كاع disponibles، كاع كاين. ال couloir تاعها 3 متر و 5 متر حسين، في زوج كاين خوتنا. ال 5 خوتنا هذا في العرض متر، متر عرض، هذا متر عرض 3 متر. شحال درنا له؟ 3 280 و 5 متر. 5 460. 460 خوتنا، 460. وعندنا ال trois D خوتنا، ال trois D راهو كاين كذلك ال marron تاعو، الله يبارك ما شاء الله. خوتنا ال jeté زوج ب50,000 راهي كاينه معمره مريقله، 4 ب100,000. الالوان هاي ال bordeaux، ال beige، شغل cappuccino، noir، gris، rose، كاع les couleurs هم الالوان، الله يبارك ما شاء الله. خوتنا tapis 2 متر 3، 3 D 410,000، 410 mille خوتنا. 3 D les couleurs تاعو الله يبارك ما شاء الله كاين. خوتنا ال tissu تاعو هايل هذا، ارواحوا المحل وشوفوا la qualité، la haute qualité. خوتنا الصغير شحال درنا له حسين؟ الصغير فيه متر ونص على زوج 250,000. les sandales خوتنا دخل arrivage جديد خوتنا، les motifs فاني كذلك جدد. ها هي ال marbré الله يبارك ما شاء الله، 3 pièces 110,000. 3 pièces 110. هاي ال rose تاعها، شو الله يبارك ما شاء الله. هذه. هذه ثانيك، هام les couleurs ثانيك، الله يبارك ما شاء الله، فيها الالوان. قلنا 3 pièces 110000، 3 pièces 110. خوتنا الكوزينه، deux pièces تاع 70 اي كاينه، deux pièces تاع 70 اي كاينه. هذا جديد تاع les macarons. ايه، les macarons كاينه، الله يبارك ما شاء الله. هاي وحده كبيره، وحده صغيره، باذن الله 70. وحده كبيره، وحده صغيره، 70. هاي les macarons كذلك، الله يبارك ما شاء الله. هاي qualité تاعها ما شاء الله ثاني خاوتنا، 3D، الله يبارك. كاين تاع كرموس الساره، كاين les motifs. مرحبا بكم خاوتنا. قلنا tapis couloir في ال 3D خاوتنا، بال rond 3 متر دار 270، والسامات بال rond دار 450. ها والله يبارك، وفيه les couleurs خوتنا. الهيدوره خوتنا، زوج صغار 250، زوج صغار 250. ها les couleurs، الله يبارك ما شاء الله، les couleurs كاين. ال noir. هاي ال noir. marron. كاين توصيل 58 ولايه. غدوه تخدموا، غدوه الحد ال repos تاعنا خوتنا، الحد باذن الله. هذه سلعه الاثنين. زيد واش كاين حسين؟ هذا واش كاين pour le moment خوتنا. بضاعة راهي كاين، الله يبارك ما شاء الله. ها هو ال sortie تباع، راهو كاين خير كبير تاع sortie تباع. عندنا ال housse deluxe هذايا 620، فيه ال homme وفيه ال femme. عندنا هذا فيه ال homme 480 بالسربيته. عندنا ثاني تاع 480، وكاين تاع 310 ثاني، وكاين 3 pièces. هذه الله يبارك كاينه منها خير كبير خوتنا. شحال درنا لها حسين؟ 12. هاي 12 حبه 20000 خوتنا، 12 حبه 20000. هاي الله يبارك ما شاء الله. باكستان، هاي بلد المنشأ باكستان. تاع باكستان خوتنا، حاجة الله يبارك. 12 ب 20000 خوتنا، 12 ب 20. فيها الالوان، فيها les couleurs. marron. الله يبارك ما شاء الله. بال bleu. bleu. الروج. هذه. كاع les couleurs كاين، 12 ب 20000. ال housse خوتنا، بلاصة و deux places وكاين. هاو deux places 60000 والبلاصه 40000 وكاين ها. كاين كاع les couleurs. 60 ورحي خوتنا. Tapis تاع 25 وكاين tapis تاع 25000 وكاين. عندنا هذه السربيته الكبيرة خوتنا تاع la piscine، اي كاينه 100000 ورحي. عندنا هذه التوبي خوتنا، كبيرة مع الصغيرة 220، فيها الالوان، الله يبارك ما شاء الله. المهم بضاعة الله يبارك كاينه خير كبير. مرحبا بكم خوتنا، نحبكم في الله. بارطاجيو لنا ال live ال maximum خوتنا، ربي يحفظكم باش يلحق les clients تاوعنا. ها ال rideau تاع الورده اللي سقساتني عليه، ها تاع الورده هذا يدير 240 الف خوتنا، فيه 2.5 متر، ها 2.5 مترات. الله يبارك ما شاء الله. ها هو 260 الف. وعندنا هذا الموديل خوتنا تاع الياسمين، الله يبارك، 210 الف. ها هو معلق، الله يبارك ما شاء الله، ها هو 210 الف. عندنا ثانيك هذا ال rideau تاع الاولى، الله يبارك ما شاء الله. ال rideau ها هو، الله يبارك، 220 الف. خوتنا الكوفيرطة تاع 5 ب100، 5 بمليون كاينة. كوفيرطة تاع بلاصة ونص اي كاينة 150 الف. بارك الله فيكم خوتنا، رانا متواجدين بليده ولاد يعيش، حي جواجله، داخل marché نور. خوتنا اللي ما يعرفش يعيط في الرقم هذايا 07 73 29 07 73 03 29 00 مع التالي. ورقم التوصيل خوتنا 05 54 95 59 16 مع التالي. مرحبا بكم خوتنا، حبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. نكتب الرقم دوك، نكتب لكم الرقم في premier commentaire، ماشي مشكل. الله يبارك ما شاء الله. الرقم، وين المحل؟ بليده ولاد يعيش، حي جواجله، داخل marché نور. ورينا ال couvre-lit بالسعر، les couvre-lits بالسعر. ها 580 في هذا تاع الورده. عندنا هذه الكوفرطه بقات لنا غير في ال blanc 770. عندنا هذا ال couvre-lit 900 الف. عندنا هذا ال couvre-lit 950 الف، فيه les couleurs. وعندنا هذا 500 الف، هذا 500 الف. مازال rideau تاع الكوزينة تاع 70، مازال rideau تاع الكوزينة تاع 70 كاين منه. ما شاء الله ما شاء الله، بارك الله فيكم، حبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله. ام محمد ربي يوفق، بارك الله فيكم، بارك الله فيكم خوتنا، نحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله.